مباراة الأهلي ومودرن سبورت اللي خلص 3-1 للنادي الأهلي، كانت مباراة بإتكون لاعبين الأهلي أفضل إتكون أنا شفتهم السنة دي بيلعبوا بيه. يعني كام لاعب بينقل من مركز لمركز، حسين الشحات وإمام عاشور. لما بيلعب حسين الشحات لما بيروح يمة اليمين، وإمام عاشور لما بيخش للعمق سجل هدفين من العمق. برضو جراديشار سجل الهدف الأول لما راح برضو على الجنب الشمال، برضو صنع جون. يعني انت بتحط المدرب تحت ضغط، اللي انت هتلعبه تحت ضغط شديد جدا، مش هيعرف مراكز اللاعب. ده غير كمان صفقة أشرف بن شرقي وغيرهم. فانت كده كونت اللاعبين النادي الأهلي في مباراة مودرن سبورت كونت عالمي يطمنك ان الناحية الهجومية بقت مميزة جدا. الحتة الهجومية بقت مميزة في النادي الأهلي. يعني 3 أهداف مفيش أروع منهم، بإنكاونت لاعب مميز. لاعب بقى لاعب بيغير مركزه، حسين الإمام وجراديشار وكريم الدبيس. الاتنين الأربع لاعب اللي بيتنقلوا على الأطراف بيلعبوا في أفضل من مركزهم.